السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناة وفاء سميرة. اليوم جيتكم فيديو جديد وبوصفة جديدة نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، اللي هي فطيرة اللي كتجي على هذا الشكل هذا. كتجيب واحد العجينه وواحد الحشو رائع رائع رائع. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وفي نفس الوقت حضرت بها واحد الباكيطه كبيره، يعني كوميره حتى هي، وزينت بهذا التزيين هذا. نتمنى تدخلوا لا فيديو لطريقه التحضير والمقادير وفرجه ممتعه، وما تنساوناش من الاشتراك في القناه وفضلا وليس امرا. والسلام عليكم. بالنسبه للمقادير، عندي هنايا بصله كبيره، الا كانت بصله صغيره ندير 2 بصلات. عندي هنايا شويه ديال هادو لبند مقطعين اولا دجاج، اي حاجه عندكم. عندي شويه ديال الكفته ديال لبند. المهم انا اي حاجه كانت عندي كنقص منها شوي شوي، وكندير بحال هاد الخبيزات هكا عامرين اولا خبزه فطيره كبيره. عندي شويه ديال الكبده ديال الدجاج، غناخذ هنايا زويته وغندي هادشي يتشحر مزيان. غندي هاد المقادير نشحرهم مزيان ونزيد عليهم. عندي هنايا بصله، هذه فلفله مشكله حمراء وصفراء. عندي هنايا فلفله خضراء كاع مقطعاهم صغار. عندي هنايا شويه ديال الزيتون كحل، عرفتي كنديروا في هاد الحشوات راه كيجي زوين. عندي هنايا مليحه، معلقه ديال سكنجبير، معلقه كبيره ديال لاصوص صوجا اختياريه اللي ما عندوش ما يديرهاش، معلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي، معلقه ديال الكمون باش تحيد لنا الزفوريه ديال الكبده. عندي هنايا الثومه غبره، كاينه الثومه اخرى ديروها تحكوا 2 زريوس. عندي معلقه ديال البزار، معلقه ديال التحميره. عندي هنايا واحد الفلفله حاره حتى ل2. دابا انا غندي هادشي نشحرو مزيان ونرجع معكم من بعد ما تشحرات. ها نتوما زدت الربيع وزدت الزيتون، تخليوها حتى تشرب مزيان ما يبقاش فيها هذاك الماء. دابا غادي نخلط. في هذه المرحله اللي بغى يزيد الفرماج محكوك يديرو من الفوق يذوب معاه، اللي ما بغاش ما يديروش، انا ما غنديروش، غنخليها غير هكا. كتجي هاد الخبزه ميكست مجموع فيها كل شيء، كتجي واعره واعره واعره. نتمنى تجربوها ان شاء الله. دابا غادي نخلي الخليط ديالي يبرد مزيان وندوز نحضر معكم العجينه. بالنسبه للعجين عندي عبرت انا بهذا الكيسان. عندي هنايا 3 الكيسان تاع الفرص وواحد الكاس ديال الفينو، داك الفينو المزيان الرقيق. غناخذ هذا الكاس نيت. عندي هنايا معلقه ديال الخميره حبوب. هاد العجينه غادي نسمها بالثومه غبره، تقريبا معلقه هنايا. عندي هنايا تقريبا 2 معالق نتاع الزيت، غير الزيت العاديه، اللي بغى يدير العود يديرها. تقريبا 2 معالق. هذا غادي نخوي فيه الحليب اللي تلفت. عندي هنا الحليب دافي، اللي بغى يعجنها بالماء يعجنها. غندير عليها واحد شويه السكر نخليها تفاعل واحد شويه ونرجع معكم على ما تفاعل الخميره ونعاود نرجع معكم. دابا غادي ندير الملح. غناخذ هذيك الخميره اللي تفاعلات، اللي بغى يدير في العجانه يديرها، انا عجناها بيدي. الحليب راه دافي. دابا غادي نعجن هاد العجينه.
اولا يمكن لكم ديروها بالعجين ديال 10 دقائق. فيديو اخر ان شاء الله ندير لكم به بعض المملحات هو باش موالفه كنديرو. دابا غادي ندير هذا العجين اللي حتى هو كيجي زوين. تكون العجينه بحال ديال المسمن، هي ما تكونش قاصحه وما تكونش رطبه ثاني بزاف. نزيد الحليب. دابا انا غادي نعجنها وندلكها تقريبا شي 10 دقائق. ندلكها مزيان، عاد نخليها ترتاح على ما تبرد ليا الحشو ديالي. بالنسبه للعجينه ديالي ها هي من بعد ما خمرات وارتاحت مزيان، غادي ناخذها غادي نخرج منها الهواء اللي فيها، وغادي نقسمها على جوج. غادي نحيد منها واحد الطريف غناخذ شويه ديال الفينو غنديرها في هذه تاعت الفران دائريه. غادي نحاول نرققها، مخصهاش تجي غليظه. المهم بعد ما سرحتها هكا رقيقه تجي رقيقه، غادي ندير لاطه ديالي بشويه ديال الزيت. بهذا الشكل غناخذ المدلك غادي نحاول نحيد هذوك الاطراف اللي رقيقه ومابقاش غليظه. شي نص كاع هاد الجوانب اللي غلاظ نحيدهم. جبت هذه ديال البيتزا، قطعت بيتزا هي باش غادي نقطع الموس ما قطعش ليا. هكا صافي. دابا غادي نقادها مع اللاطه، ندفع الخميره باقي غادي تخمر. غادي ناخذ فرشيطه نقطعها كامله
غادي نجيب الحشو ديالي هكا، ما نوصلوش حتى للاطراف، غير هنا بحال هكا. غير هو الخليط خصو يبرد مزيان باش ما يثقبش لكم العجينه. دابا غادي نسرح العجينه الاخرى ونوريكم شنو غنديروا بها. نخليها على الجانب. انا سرحت العجينه الثانيه، غادي ناخذها حتى هي نستعن بالمدلك. كنبدا واحد شوي غناخذها الفران راه شعلته يكون سخون من الفوق ومن التحت. غنحيد لها حتى هي هاد السوائل هادو، ما نخليش شي حاجه باش ما تجيناش غليظه من الحاشيه. هما نحيدوهم. دابا غناخدو هاد الحاشيات نردوهم بحال هكا، بحال هكا باش ما تخرجش لينا الحشو ديالنا. ديك العجينه اللي شط غندير بها واحد بتيت بانه ولا كوميره بحال هكا. تنكمل بحال هكا. الفطيره راه كتجي زوينه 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 بزاف. غناخد معلقه نوريك على هاد باش ما يتحلوش في الفران. بحال هكا. دابا غناخد واحد البيضه هادي باش غنزين.
ناخذ موس ونحدد الاطراف باش نحدد بهم. باش تجيني ساهله اللي بغيت نزين. دابا غادي ندهنها كاملها. والتزيين كيبقى لكم اختيار، اللي بغى يخليها كاع غير هكا ماشي مشكل. اللي ما عندوش هادشي باش غنزين انا، راه غير الشهير بالزنجلان كافي. دير انا كنبغيها تكون مزيونه. عندي هنايا الزنجلان الكحل، غنتزوق به واحد القنت بحال هكا، ولا تكتفي غير بالبافون. مزيان بهذا الطرف اللي مقابل معاه. كيف ما قلت لكم التزيين كيبقى اختياري. عندي هنايا فلفله صفراء، اللي عنده مطيشه سوريز حتى هي يقسمها على النص. هاد الفلفله كانت عندي جامده، داكشي علاش طرقها الماء. غنقابل معاها واحد شويه تاع فلفل احمر. المهم تزيين اختياري لكم. عندي هنا شويه ديال الزيتون مقطع، حتى هو غادي نزين به بحال هكا. وفي كيف ما قلت لكم اي حاجه عندكم تزينوا بها، ماشي بالضبط هادشي اللي درت. المهم انا نكمل التزيين ديالها هكا. غنعاود ندير السنجلان، وعندي هنايا حبوب الشيا، وعندي البافو. لازم نكمل التزيين ديالها. هانتوما كتجي بحال شي لوحه فنيه. المهم انا دابا غادي ندخلها للفران. نقدر ندير ليها واحد تقيبه هنايا نتنفس. دابا غادي ندخلها للفران، تشعل عليه من الفوق ومن التحت. غادي نطفيه من الفوق ونخليه من التحت حتى طيب مزيان. عاد نطلع للفوق ونرجع معكم نحضر معكم هاد العجينه. دخلت اللاطه ديالي للفران، ندوز نشكل معكم. هذا اللي بقى طريفه العجينه. الا بقات لنا العجينه كثيره ما كنرميوهاش، كنديروها في البلاستيكه ونديروها في الكونجيلاتور. ملي نبغيوها نجبدوها. هكا نعرضها واحد شوي. بغيت انا على شكل كاميرا.
كيف ما قلت يمكن لكم ديروها بعجينه ديال 10 دقائق ان شاء الله. غادي نعاود نحضرها معكم على هذا الشكل. غنجيب الحشو ديالي اللي بقى. المهم نحضر هكا نحك الفرماج. بعد ما حكيت شويه الفرماج عندي موتزاريلا غادي نزيدو من الفوق. هذه كفكره الا بقات لكم العجينه والحشو كتير، او الا بغيتو تستغناو على هاد الخبزه هكاك وبغيتي ديروهم هكا فرديين، غادي نجيو هنايا ونبداو نجمعو. هي راه غادي تعاود تخمر بحال هكا. حنا كنسدو فيها بحال هكا. راه باقي غادي تنفخ. غادي نديرها في هذا هكا، ندهنو شويه ديال الزيت. ديروها في اي حاجه عندكم، انا غير هذا صغيور داكشي علاش درتها فيه. غادي نجيب موس ونشرطها بحال هكا وندهنها حتى هي. بحال هكا ونزير بهذاك الشيء اللي عندي نيت. هذه كفكره، او نديروهم خبيزات اولا باكيت صغر من هكا، تقسموا العجينه كويرات. المهم كاع كيجيو زوينين. عندي هنا شويه ديال الزنجلان نديرو في الرؤوس. عندي شويه ديال حبوب الشيا. عندي شويه ديال البافون. وعندي هنا شويه ديال الزنجلان الاسود. كمل بالزنجلان هنايا. الزنجلان الاسود. المهم كتجي على هذا الشكل هكا. غادي ندخلها حتى هي الفران حتى طيب من التحت وتعاود تحمر من الفوق. ونتلاقى معكم ان شاء الله في الشكل النهائي نتاع الفطيره الكبيره وديال هاد الكميره. من بعد ما خرجت الفطيره ديالي من الفران كتجي على هذا الشكل، وراه كتجي عجينه زوينه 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 ومقرمشه. بالنسبه لهذا اللي درت ها هي باقا سخونه. نتوما العجينه كتجي مفشفشه زوينه بزاف بزاف بزاف. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم لا فيديو ديال اليوم، وتكونوا استفدت نفيدكم واحد شويه. والسلام عليكم وبالصحه والراحه، وشكرا شكرا مره اخرى على تتبعكم الفيديوهات ديالي. شكرا لكم بزاف.